Good morning. Very good morning. So it's already 6:30, sunrise. It's very important to start the day with breathing, with meditation, with connecting with yourself. ومشان هيك ب Dharma G, Dharma is finding your true desire in life. كتير مهم انه to connect yourself تتعرف عن جد انت شو بتحب تعمل بالحياة، كيف بتحب تعيش، to be happy. ما بعتقد في احلى من هيك تبليش. البحر رايق، صوت الموج، صوت الرواق والطبيعة. فصل الخريف من احلى الفصول، ساعة اللي بيكون رطوبة راحت، الالوان كلها بلشت تصير متناسقة بين الازرق بين ال gray، ولا اروع من هيك. امبارح اذا ما حضرتوه روحتوا على حالكم كثير، day 1 in بترون، اليوم day 2. بلشت challenge تقريبا من شهر ونص، من شهر ونص قلنا بنقدر نعمل 20 ضيعة، 50 وقفة بثلاث ايام، كانوا كثير طوال بس ولا اروع من هيك. كفى ال challenge وقلنا 20 ضيعة، 50 وقفة تانيين بثلاث ايام غيرهم، وبعتقد رح نعمل ثلاث ايام غيرهم وغيرهم وغيرهم، منطقة منطقة تنكون غطينا كل لبنان. عم بكتشف ضيعة جديدة، عالم جديدة. اليوم wellness morning، ترويقة خفيفة، النومة كانت كثير مريحة، وهيك بنبلش نهارنا الثاني. الخبز المحمصة وصفار البيض اللي عم يدندل وين ما كان. افوكا على القد، يعني ملوحته على القد، البهار برا، البيضة مثل ما شايفين منا overcooked. الفرن عنده شي 30 سنة فاتحينه، وفتحته أنا. أكلت خبز قبل مش قمح بلدي، أنا بحب الطابون المرقوق يعني بنسميه نحن، ما عجبني، راح أفتح أنا بقمح بلدي. وبرمت على الفلاحين، ما كنت أعرف حدا، كنت مسافر أنا ما كنتش أعرف حدا هون، صرت أبرم برمت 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 وضيع ضل الساعة 10 11 بالليل تجيب قمح أدخله على المطحنة أطحنه وأرجع أجي أخبزه. الحمد لله مشي الحال، بعدين عرفونا صاروا هن وصلوا لنا ومشي الحال. أنا رقاقة عمرها شي 100 سنة، رقاقة عمرها شي 100 سنة، كانت لنا لبد جدي، لخالي، كانت 50 سنتي، خدتها أنا على بيروت، عملتها كروم كلها hard chrome، وعملتها 70 سنتي، يعني رغيف أكبر رغيف موجود بلبنان، ما في شباب كبروا. طحين من خالي، ملح، خميرة، ملح قليل، انتبه، خميرة، سكر ما في أبدا نهائيا، قمح بلدي، هدي ومي. أهلا وسهلا فيكم بالدير الأم لجمعية راهبات العائلة المقدسة المارونيات، المركز الرئاسي العامة، وبنفس الوقت هو بيت الابتداء، مركز للرياضات الروحية، مركز لخياتنا الكبار المرتاحات، وأكيد أهم شيء بهالمحل هو ضريح المكرم البطريرك الياس الحويك. نحن هلأ بالباحة الخارجية، باحة مار الياس يلي على اسم مؤسسنا المكرم الياس الحويك، كان بيشبه له بغيرته، هو رجل نار ونور. نعم برمي. يلا أهلا وسهلا. هالكنيسة هي كنيسة العيلة المقدسة، مثل ما شايفين يسوع ومريم ومار يوسف، لأنه المكرم الحويك راد إنه الرهبنة تكون تحت ظل العيلة المقدسة. هالكنيسة هيدي انبنت وتدشنت على يد المكرم الحويك سنة 1913. المكرم البطريرك الياس الحويك توفى مثل كل البطاركة واندفن ببكركي. بعد 5 سنين من دفنه بنيته راهبات العائلة المقدسة، وخاصة بالوقت بهداك الوقت كانت بنت خيو جوزيفين الحويك هي الرئيسة العامة على الرهبنة، فحبوا انه بيهم الروحي ومؤسسهم يكون موجود جثمانه بهالبيت بالذات بالدير الأم. وهيك ب 12 أيار سنة 1936 نقلوا جثمان المكرم البطرك الحويك من بكركي على عبرين. كل صورة، كل حيط، كل شقفة بتخبركم عن تاريخ لبنان اللي نحن كثير بنفتخر فيه. هالزلمة اللي اشتغل لتاريخ لبنان، لاستقلال لبنان، للبنان الكبير، تيجمع بين المسيحية والإسلام. هيدا البطريرك اللي ما قبل أبدا ينشال ولا سنتي من أرض لبنان، اليوم موجود هون. وانتم عم تمشوا بترجعوا بتشوفوا التاريخ العظيم والإنجازات هيدا الدولة وهذا البلد العريق. ايه bonjour. Bonjour. خبرنا عنك، نحن وين اليوم؟ نحن هون بعبرين بمشغل بعمل فيه قش وبامبو، كل شيء بيتعلق بالقش والبامبو، كراسي، سلل، صواني، كل شيء حرفي على شغل ايد. انا خلقت بقشع، عمري 3 سنين صار معي مشكلة بعيوني، وانطفوا عيني. رحت على مدرسة لبنانية للضرير ببعبدة، رحت تعلمت هونيك درس عادي، وبعد الظهر كنا ناخد اذا بدنا مثل activities، تعلمت فيها الموسيقى وتعلمت البامبو اللي هو القش، وهلا بشتغل فيها. طيب كيف تتخيل الشغلة؟ كيف بتشوفها؟ كيف تعرف كيف رح يطلع شكلها؟ كيف تلحق حالك؟ بصممها براسي وبصير انا بس اشتغل بصير لمسها، بدرس الفكرة، يعني بجمعها براسي مثلا قديش لازم يكون وسع، قديش لازم، وعندي متر بيحكي بيقول لي بقيس بيقول لي قديش قد المقاس. ما صار حديث كتير كتير كتير، الايد ما بتدقق ابدا، بفوتوا الزيتونات، من الزيتونات مثل ما شايفين هون بيظهر كل شيء ورق لبرا، بترجع بتفوت تنعصر، وب decanter اللي هو احسن تكنولوجيا بيطلع الزيت عن المي اللي بتروح. وهون اذا بدكم براطه فيكم تتمشوا وتاخذوا معمودية ورق ال good morning عن جديد. والبرمه بتكفي، ترويقه واحدة ما بتأدي، فاكيد رح نعمل ترويقه ثانية وثالثه. فوصلنا على محل كتير مهم، هو اساسا بالبيت، اسمه فرن دلال، تحت قنطرة حجر كتير حلوة، family business، بيعملوا شغل كتير طيب، كثير فيه نفس، مناقيشهم من اطيب ما يكون، وبعدهم طعمتهم تحت اسناني من السنة الماضية. بالحلقة تبع شبطين، بضيعه شبطين، وبرمتنا بتكفي بهال 20 ضيعه بدنا نبرم بثلاث ايام، وصلنا على فرن دلال. من هون نطلع الدرج، بتفوتوا على قلب القنطرة بهالاجواء الكثير رايقة بين الشجر. It's family business، home business، حد البيت. يلا ready نتروق مع بعض، نطلع طلوع. هون فرن صغير بالضيعة، ماما دلال، اختي ليندا، وانا يوسف. It's family business، business صغير بلشناه تقريبا من شي 3 سنين، وبلشنا نحسن ونظبط. كنا على اساس مش رح نفتح فرن، كنا على اساس عم نتسلى حد البيت. كان عندنا فرن من زمان، سكرنا فترة صغيرة. بتعرف رجعت العالم بالضيعة هون، please اعملوا لنا مناقيش، please اعملوا لنا مناقيش. رجعنا بلشنا ب business المناقيش. أنا من 20 سنة أو أكثر من 20 سنة حبايا كان أهلي عندهم فرن، بيت بيي بالضيعة عندهم فرن على الحطب، كنا نشتغل على الفرن. قلت له أنا بدي أفتح فرن، هاني صار دارج فرن على الغاز وجرب أشتغل بالضيعة تشوف إذا بيمشي الحال. ما كانش في فرن بالمنطقة أبدا إلا أنا فتحت فرن ومشي الحال، وصار تجي الناس لعندي من بيروت من كل الضيع ياكلوا عندي على الفرن. كان فرني بنص الضيعة. طعمة البطاطا المحروقة، toasted مش محروقة، والخبزة شربانة مزبوط، ما بدها غير dip لبنة مسقع، the best. ثلاثة الجبنة بيناتهم، الخضرة من فوق، الخبزة طرية صغيرة تحت، ال percentage تبعهم النص اخذ اكثر بكثير من فوق وتحت، يعني ما في خبز اكثر من الحشوة. One of a kind. طلعوا المربى، طلعوا الزبدة، طلعوا النقط، السمسم اللي بقلبها، العجين اللي مستوية مزبوط، طرية كثير. يا سلام، ذكرتني بستي. Very emotional thing. هذا الشيء مش معقول. انا باخذ ticket طيارة تاكل هيك شيء، بس فيني اخبركم. Wow. ال projet انطوني اللي احنا عم نشتغله هلا نبيل وانا، هو انطلق من فكرة انه عندي مخطوطات انا ورثتهم من اهلي، وبدي احاول احافظ على هالارث، لكن بدي اخلي الناس تطلع عليه بدون ما يدقروا بايديهم. فاجت الفكرة انه ليش هالمخطوطات، مخطوطات هن كل شيء مكتوب بخط الايد، ليش ما بنكون عم نصورهم يصير numérique يعني digital، ونخلي الناس تجي تقراهم لكن مش بدون ما يدقروا الكتاب. هالفكرة الصغيرة انطلقت لفكرة اوسع، هيك تنعمل سجلات الرعاية وكتبنا تنحافظ عليهم بيطيروا. وبعدين طلعنا بفكره اوسع وافضل، هي انه نطرح على الناس ببيوتهم، خلوا مخطوطاتكم عندكم وسجلاتكم والحجج القديمة، ونحن بنجي بنرقمهم وبنعطيهم كود، بنصورهم، وبعدين بنخليهم CD، CD بضلوا عندكم والمخطوط بضلوا عندكم، لكن اسمحوا لنا اذا بدكم انه يكون هالسيديات اللي معنا موجودين لكل ال chercheur. انا نبيل يوسف، انا بالحقيقة اختصاصي هو mechanical engineering، بس من 6 سنين حبيت التصوير وتعرفت عليه، ومع ابونا الي فتت شوي بعالم المخطوطات، عالم كتير حلو ومهم، وصرت اعرف اهميته، ما كنت اعرف قبل مثل يمكن اغلبية الناس. 1712 لا؟ نعم. حضر نهرة التونالي الفغيلي. هاي فغيلي؟ نعم. لا هيتهم كانوا كلهم حكمة بوقتها وخطهم مش حلو. ايه بس انت بتتعود تقراهم بسرعة. بتقرا الجملة كلها انت. فغيلي من فغال، هي من فغال. مناطق ولا اروع من هيك، اللي بيلفت النظر هن هالجبال، خضار خضار قد ما بدكم قولوا، وكيف ما تبرموا بتشوفوا جلال، قديش جدودنا كانوا عايشين هون، والحلو بيوت قديمة كثير، بنايات قليل، واساسا البيوت كثير بعاد عن بعضهم، كل الجبل من اول البترون وطلوع ولا اروع من هيك، 20 ضيعه مرة الماضي، 20 ضيعه هالمرة، وفي ضيعه وصلنا لها هلا انا ما كنت سامع فيها قبل، اسمها دوك. دواء؟ ما بعرف، بس بعرف بنلبق على بعضنا. Bonjour، اسمي ربيع طانيوس، أنا من الدوق. نحن هون بنشتغل بالنحل، عندنا عسل أسود اللي هو عسل سنديان نتميز فيه، عسل كله فوائد غذائية. نحن على ارتفاع 600-700 متر، كل الضيعة بفترة من الفترات عندها نحل كان، وكل زهرة إلها لون عسل معين. يعني هلا المن بشكل عام بيكون لونه أسود، بس حسب نسبة، يعني نحن هون صحيح إنه عندنا عسل من، بس مش معناتها إنه ما عندناش بقية زهور وبياخد منها. إذا نسبة المن خفيفة شوي بيغير لونه. هيدا عسل اللي مثل ما قلنا عسل سنديان، يعني عسل أسود، عسل من هو. طعمته كتير طيبة، وهي بتميز إنه لونه أسود، يعني على طول عسل سنديان لونه أسود بيبقى قاسي. تخيلوا إنه في حيوان صغير بيعمل شيء هالقد عظيم، هالقد بيفيد للصحة، ما بتحرق الزعيم، كتير سلسة، straight to the point. صح. تجرب اعمل لقمة giant، بس ما عم بعرف احتيل عليها انا توقع. Super multi tower pancake mille-feuille whatever. صور اخذنا، كزدور عملنا، صار وقت نروح على الغداء. مش اكل كفاية اليوم. مطعم القلعة من 73 سنة، 72 المطعم. الناس أكثر شيء مشهورين نحن بالفراخ، بقرص النيفة، اللحمة النية، التبولة، كل أكلنا طيب يعني. كيف؟ أهلا وسهلا فيكم، وأنتم ببيتكم تعتبروا حالكم. ونحن جينا عائلة مثل ما انك شايف، الوالدة، عمتي، تيتا وبيي أكيد تعرفتوا عليه برا، وهيك رجعنا حبينا نضل هون بهالبلد ونستثمر بضيعتنا، مش حيلا مطرح يعني. الخام القديم يعني المطبخ مثل طلعوا المرطبين، مثل مطبخ التيتا القديم. رائع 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 رائع. يلا أكيد اللقمة رح تكون غير شكل. نقعد على الطاولة. كبه روعه، سمبوسك روعه، الحمصات عظيمين. الاكل فيه نفس بيتي اللي حسيته بالستات اللي جوا. وبالاخر صار بتيجي لعندكم طنجره الفوارغ، شغله مهمة. شغله. سجعان رشيد شليلة من بيت شليلة. نحن بعرف انه هي الضيعة تأسست من حوالي 200 سنة. نحن هون بيقولوا لها منطقة النبع عنا بيت شليلة. هيدي المنطقة اسمها نبع دلة. سموا نبع دلة لأنه كان بيقولوا إنه في مرة عندها صبي اسمه دلة ومات وعندها كثير أراضي، فسموا نبع دلة طيبته من. هون بمنطقة بيقولوا لها الغويط. هيدا مركز النبع عنا هون. رائع رائع رائع، قديش في اشياء حلوة ومنيح انه في كثير ناس بعد ما بتعرفهم لانه مش موسخينهم. قديش في اشياء حلوة، وخاصة بهذا الطقس الوان كلها مع بعضها، رطوبة ما فيش، شمس شوب ما في، بتطلعوا على فوق بتشوفوا غيوم، بتطلعوا بالارض بتشوفوا اللون الذهبي، صوت المي رائع. هذا الوادي. كانت تجي المي من هون تقطع وتنزل على مطحنتين اجمالا، وحده برغل ووحده طحين. يلي فرجيتكم اياهم فوق هن تونيلين مي، ال tunnel بيقطع من وراها، ولا مرة ولا مرة المي فاتت على قلب المطحنه، لانه مي رطوبة وطحين بيطلع لكم عجين، فبالاخر بتطلع من ورا بتنزل من تحتها في دولاب كتير كبير حديد وبيبرمها. احلى شيء بكل شيء باقي اليوم هو هول الزياح، هن الزياح اللي عم نشوفهم يلي كانوا اثنين فوق بعضهم، زيح على الزيح ويجرشون. اجمالا في وحده للطحين ووحده للبرغل، بهالطريقة بيكونوا عم يمشوا الشغل مع بعضهم، وبترجع المي بتنزل من تحتها وبتلتقى بالنهر. وبيحرز المشوار انكم تطلعوا على التلة اللي بوجه الضيعة اللي عليها الصليب، ومن هون بتشوفوا كل الضيعة. روي صرنا ربع ساعة اكتشفت حلوة كتير دوما. شفت شو حلوة؟ شارع شارع اسمها لاتور، حفظتها. وين نايمين؟ نايمين عند أليكسي، بس أليكسي مسافر، so أمه هي اللي بال guest house. أم أليكسي، أم أليكسي. أنا فعلي ناطرك بالسيارة. Greek guest house، solar panels، في مي سخنة، يعني هون يلا جينا لعندك. لكان في بوليش بيلحقكم على الطريق انتم ماشيين. البيت عمره شي 135 سنة، رممناه. ايه ابني من هون مغشر. ايه وانا وحدة. بيجوا الناس بيصلوك. وعندنا بيت بجديد وبيت حارة صخرة مأجرينه. يعني انا هيك مع هيك تلفزيون بيجي بحضر Netflix، بقعد على الكنبة كل النهار. بدك اياه. رائع. يعني كان هو مصعد الطوابق، كان اوضة اوضة بيقولوا له ابو. okay. وهذا هون الابواب عملناها شبابيك. حلو. رائع البيت، ما بعتقد بيقدر يتسمى guest house عادي، يعني الجماعة فتحوا بيتهم، فرشهم، تخطتهم، الترتيب، ال design، الاشياء القديمة اللي عاشوا فيها. بيت من اكثر من 100 سنة فتحوه للعالم. بالجبل بدوما تحت الزيتونات، زيتون مبارك، فاتحين مطعم سمك seafood تيكون مميز. يعني جوزي شاف 30 سنة اول شغله، مش انه ابن امبارح، واستاذ فندقيه، وهو السمك تبعه اجمالا لعبده، منطقة الشمال يعني. وكل يوم بيومه السمك، يعني شو عندنا حجوزات بيشتغل على هالاساس، وشو موجود بلبنان هذا اللي بيعطيه. اهلا وسهلا فيكم. يا هلا. انت على المطبخ؟ انا على المطبخ، بيي بالمطبخ كمان. امك بتستقبل؟ وامي بتستقبل الزبونات. بسم الله عليها. اختي بتحاسب، وخيي كمان بيستقبل الزبونات، وشباب الضيعة بيخدموا معنا على الطاولات. بتفتحوا كل يوم؟ كل يوم نفتح، بس لحد عشية بنسكر. حماس كثير حلو، واقفة المدام ورا الكاميرا كل شوي رح يحب رح يحب، كل ما حط لقمة بتمي بقول مزبوط مزبوط. أول شيء فكرة كثير غريبة، بتبلش إنه واحد بيطلع بالجبل بياكل حمص، بياكل أكل لبناني، بس ياكل سمك مثل كأنه قاعد على شط البحر، ولابس جاكيت لأنه برود، وصوت اللذيذ يعني جديد شوي. فعلا التتبيله تبع كل شغله فعلا كثير كثير مهمة. الجماعة بيعرفوا حالهم شو عم بيعملوا، اكثر من 30 سنة خبره. حتى ال seafood salad، ال presentation فعلا top. Four new finishes, including an elegant silver, a rich deep graphite, a stunning gold, and an all-new Pacific blue. مهم لدرجة انه بوقف كل شيء. كل نهار بعقد، بس هيدي مهم بالنهار. صار لي 365 نهار واكثر ناطر هذا ال event. صار وقت نجدد ال iPhone for better quality لكم. عم نحضر iPhone 12 بده يولعها. Première عكار خلصناها، بس بعد ما خلص نهار في سهرة نار. Are you ready؟ يلا سهرة نار. Nice place, very nice place. نار ولعانة، موسيقى حلوة، الشجرية كلها مضوية. اهلا وسهلا فيكم ب Pine Straw. مثل ما انكم شايفين نحن chill place بضيعة دوما. كل يوم بنعمل سهرة نار مع مطمورة. نحن تقريبا يعني يلا قربنا تخلص الصيفية ونسكر، فرحقوا حالكم وتعالوا لعنا. 76 544 318. بعين السفر بجنينة الرمان، وقلك هات الزنود وبعد ما تهاتي، غلي بحرير الصدر غل الطفل بردان، او يحرق قميصك نقط من جمر دمعاتي.